ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هادي؟ كنتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم موديل جديد. شنو هو هذا الموديل؟ جلابه مخزنيه هتكون مسدوده من قدام. غنخدموا عليها واحد الرشيمات كيف ما كتشوفوا بحال هذا اللي عندي هنايا، بحال اللي شفتو في الفوطو الاولى. المهم كلشي ان شاء الله غادي نتبعوه من الاول حتى الاخر. غنشوفوا الطريقه نتاع وضع الثوب، طراساج كيف ما العاده، على بركه الله. اول حاجه كيف ما كتشوفوا هانتوما غادي نحط الثوب، هانتوما ها وجهو، انا غادي نحطو على قفاه وكنطويه على الطول ديالو. هانتوما ها هو مطوي دابا على زوج، ياك غادي نعاود نطويه كيولي مطوي ليا على 4. هاد الموديل غادي نحتاج ليه في الثوب مترو، جوج، 4 كافيانه بطبيعه الحال بالنسبه للناس متوسطين. هو اللي زايدين شويه يزيدوا الثوب. نتوما شفتوني اش كندير؟ كنخرج هاد الحاشيه هادي، حيت دابا راه غادي تجيني في الجناب، ما خصش يجيني حتى شي حاجه. وضروري الحاشيه دائما كتقطع في كلتا الحالتين كما كانت، يا في القدام يا في الجناب. وانا قديت دابا الثوب ديالي. هانتوما ملي كنقاد الثوب ديالي كنحاول انه يجيني من الجهه ديالي هكا، كنقادو مع هاد الارضيه ديال العمل. ودابا غادي نبدا الخدمه على بركه الله. كنحتاج المسطره، غنحتاج هاد البيريك غير شي حاجه خفيفه، سنتيم من طبيعه الحال، والمقص. كنقلب على الطباشير ما لقيتوش، المهم معليناش نقضيو دابا بالستيلو. ومن طبيعه الحال غادي نحتاج القياس. نبداو على بركه الله. واخا اول حاجه غادي نبدا بها، هانتوما لاحظوا معايا دابا غادي نبدا من الطرف، ما غاديش نقسم ولا شي حاجه، غنبدا بالطرف. خدمتي عادي عندي في الكتاف 74، من طبيعه الحال غادي نقسمها انا على زوج، غادي تعطيني هانتوما 37. ها هي 37. هاد الثوب هذا ديال الدان راه وافي واحد شويه في العرض، فيه مترو و55. اذا هانتوما عندي هاد شويه زايد، راه غادي نقادو في الاخر. ها هو واخا قلنا 37 هي اللي غادي نحط هنايا. ها هي من هاد النقطه هادي نتاع 37 غادي ننزل ب5 سنتيم. تبعوا معايا باش تعرفوا شنو غادي ندير في الاخر.
بالنسبه للكول غادي نخدم ب10 سنتيم، هي اللي غادي ندير دابا في الكول. علاش 10 كامله؟ غنحتاج شويه الكول كبير لحقاش غيكون مسدود من القدام، ما غادي نخلي لا فتحه لا حتى شي حاجه، فلهذا نحاولوا نكبروا شويه الكول باش يجينا مريح في اللبس. واخا كنلاقي ما بين هاد النقطه نتاع الكول والنقطه اللي نزلت منها الكتاف هكا. دابا كندوز لهاد الدوره هادي نتاع التركيز. هنا عندي فيها 20. بالمناسبه مناسبه البياسه شويه ضعيفه، نحاولوا نجيب لها الجليبه تكون على قياسها باش ما نديروهاش ليها واسعه بزاف وما ترتاحش فيها وهي جلابه مخزانيه. يعني الا ما كانتش متقونه في الفصاله راه ما غاديش تعجب مولاتها بطبيعه الحال. واخا قلنا 20 هانتوما غادي نخيط 1 سنتيم من هنا و سنتيم من هنا، يعني غادي ندير لها 22 هكا. صافي غادي نخلي هاد النقطه هذه هنا وغادي نمشي بها لهاد النقطه عاوتاني نتاع الكتاف، حيت هاد الجهه هادي غادي تحل عندي هنا مسدوده غادي نحلها. ومن طبيعه الحال هاد الجهه مسدوده راها هي من جهتي. وعندنا في الورق 31. واخا باش ناخذ انا هاد النقطه نتاع الورق غادي نعبر من هاد البلاصه هادي نتاع التركيز لتحت 36. ها هي. وغادي ندوز وغادي ناخذ قلنا في الورق 31. اذا غادي نزيد لها دابا غير سنتيم. علاش؟ لحقاش غنخيطو غير من هاد الجهه، هاد الجهه هادي مسدوده ما غاديش نحتاجو لها الخياطه. اذا غادي نزيد غير سنتيم. ردوا البال راه الا زدتو 2 ديال السنتيم راه غادي تجي عريضه، لحقاش راه ملي كنقولوا غادي نزيد سنتيم يعني راه ماشي كتزاد غير سنتيم واحد، راه كتزاد في هاد الطرف سنتيم وفي هاد الطرف سنتيم، وهنا عاوتاني عندنا جوج هي تتسمى 4 ديال السنتيم. لهذا نحاولوا نتفاداو بحال هاد المشاكل هادو. لا داعي اننا نبقاو نخيطو ونعاودو، اللهم من الاول العبار اللي شدينا نخدموا عليه. يكفي انني نشد العبار مضبوط. واخا 31 هنزيد عليها سنتيم هي 32 هي اللي غادي نحط. ها هي. اذا هاد النقطه هذه هي اللي غادي نمشي غادي نحط هنا في الصدر. منين غادي نشد هاد النقطه ديال الصدر من طبيعه الحال من هذيك النقطه نتاع التركيز باش هبطت هنايا ب20 وزدت على 2 سنتيم، من هنا مباشره غادي نمشي غادي ندير عاوتاني حتى هنا 32 هكا. وغادي ناخذ المسطره ونلاقي ما بين هاد النقطه وهاد النقطه. كاين اللي يدير شويه ديال الايفازي هنا، ولكن هي راه جلابه مخزانيه حلاوتها هي ديك التكشكيشه اللي كتكون من تحت الباط وما تيكونش فيها الايفازي. اما فاش كتكون الايفازي راه هذيك تتولي عاوتاني جلابه ايفازي خصها فصالتها بوحدها. شفتوا واش كندير؟ هانتوما غادي نحاول نحرف هاد البليصه هادي، ما بغيتهاش تجيني هكا مربعه. هانتوما هاد الطربيعه هادي انا ما بغيتهاش، غادي نحاول نخدم بهذا. هانتوما شويه الجهد اللي تحرف ليا. هانتوما هاد المربع جلابه مخزانيه راه ساهله في الفصاله. غادي ناخذ دابا الطول من طبيعه الحال بغاتها شويه قصيره، عندها في الطول 1.32 متر. بالمناسبه هاد الجلابه راه ما غادي تكون فيها لا صنعه لا حتى شي حاجه، غتكون جلابه عصريه 100% ان شاء الله.
واخا 32 ها هي. غادي نزيد 3 سنتيم اللي غادي نتني العطفه وسنتيم اللي غادي يتنكل في الكتاف. اذا 32 35 36 غادي ندير وغادي نلاقي عاوتاني ما بين هاد النقطه وهاد النقطه غتجيني ذروه، ما تجينيش من هنايا من هنا نازله نيشان ومن هنا غادي نخرج بالكلوش، لا غادي ننزل عاوتاني حتى هنا هذا 32 بينها تنزل لينا ذروه. ومني كنزل بها ذروه راه كتبان بحال شويه مجموعه من تحت وراه ما كتكون لا مجموعه لا والو. واخا 32 ها هي. وبطبيعه الحال غنديرو افتتاحات باش الواحد يخلف فراحتو. واخا كندير هنا واحد العلامه نتاع ديك 2 ديال السنتيم اللي غادي نتني ها هي. ندي هنا باش كنكرانيها وغادي نكراني عاوتاني الفتيحات. ندير لها 22 راها كافيه هانتوما. ودابا غادي نكراسي الكول، واخا خليته هو الاخر نسيتو ماشي، غادي نعبر فيه سنتيم ونص هنا غادي يجيني، وغادي نلاقي ما بين هاد النقطه وهاد النقطه. والكول ديال الامام حتى وكنقطع وغادي نسالي عاد غادي نضربو عاوتاني بوحديتو ان شاء الله. واخا دابا غادي نبدا كنتبع طراساج اللي طراسيت فقط. وكندير واحد الكرانه هنا وكرانه هنا ديال الفتيحات باش ملي تنكون كنخيط ما كنبقاش عاد تنعبر، صافي ملي تنحط الثوب قدامي تنكون واخده كلشي، ما تنحتاجش كل مره نبقى نهز السنتيم ونعبر. يكفي انني في الاول نتاكد من القياسات اللي عندي. واخا الثوب راه شويه غليظ هذا ديال البرد، راه سخون واخا يبان لكم راه كاين اللي تيقول ما مقطاش ما هذا، ولكن راه فعلا سخون وزوين. هاد الموديل خدمته براسي، بزاف ديال الكليانات جاو لعندي وعجبوهم وبغاو بحالو. ايوا قلت نتشاركوا معكم ان شاء الله منها الاستفاده ومنها تشوفوا الجديد. واخا دابا قبل ما نطلق الثوب اولا نحيدو غادي نطاسي الكول ما حد الثوب عندي باقي مطلوق. غادي نحتاج هنا هانتوما راه ضربتو ديك الجوج، غادي نطلعو شويه ديك الجوج هذيك واحد ونص اللي قطعت غادي نزيدها باش نشد انا العبار مضبوط ديالي. غادي ندير 12 سنتيم مولفين كنقطعو غير على 9، دابا غادي نقطعو على 12. ها هي 12 هنا
وغادي نضربها بطبيعة الحال متلتة، يعني كول في كما سبق لي قلت لكم، حيت راه ما تكون لا خدمه من القدام ما نخليوش ديك 8 سنتيم محلوله. فلهذا غادي نضربو شويه الكول يكون كبير، لا بالنسبه للظهر لا بالنسبه للامام، باش تجينا البياسه مفوهه من جهه الكول، ما يجيناش مشنق. هانتوما ودابا غادي ندوز، غادي نفصل الكميمات. الطرف اللي شاط ليا غادي نحاول نخرج منه، ماشي غادي نحاول وخارج ان شاء الله، غادي نخرجوا منه الكميمات بالقب، ديما نقادو مزيان. عندي في الكم 37 هي اللي غادي ناخذ هنا، 37 ها هي، وغادي نزيد عليها 3 سنتيم. سنتيم هي كنكل من هنا، و2 سنتيم غادي نتنيها من هنا، تجيني التنيه شويه كبيره. راس الكم غندير فيه 17 زائد سنتيم هي 18. وبالنسبه للتركيز غادي نحطو، غادي نزيد عليه سنتيم واحد فقط، 20 هي 21. غادي ننزل هكا واحد 3 سنتيم، وغادي نلاقي ما بين هاد النقيطات اللي حطيت. وندوز نقطع الكميمات ديالي بزوج كيتقطعوا في دقه وحده. ودابا غادي ندوزو للقب. القب على بركه الله غنديرو شويه يكون صغير، ولكن الجهه اللي غادي تكون لاصقه على الكتاف غادي نكبروها، وغادي نديرو قب كابيتشو، يعني ماشي قب عادي نتاع الجلابه مقنت متلت. دابا غادي يكون داير. واخا غادي نبدا على بركه الله، غادي ناخذ فيه 38 بركه هكا، وهنا غادي ندير 30. المهم غادي نفصل القب كيف ما موالفين كنفصلوه، ما غاديش نديرو له دوك لودينات، ندير بحال هكا، وغادي ننزل ب 28 هاد المره. كنزل هانتوما كندير بحال هكا، كنشوف هاد 30 ياك، ها هي كتجيني هنايا، ومن هاد 30 هادي كنزل بهاد 10 وكندير بحال هكا، وكناخذ هاد النقطه نتاع 7
28. علاش دابا درت 28؟ لحقاش درت الكول شويه كبير، اذا خاصني علاياش يدور ليا الكول، يعني خصني القب يكون كبير باش يدور. واخا غادي نلاقيو هاد النقاط هادو. وغادي ناخد هاد المسطره دابا باش نقور. صافي كنحط هاد الدوره هادي، كنحط طرف واحد في هاد الاتجاه وطرف واحد على هاد الستيلو اللي سطرت، وكنحطو بحال هكا. هانتوما راه ساهل، يكفي راه غير تشريوه، راه الاستعمال ديالو ساهل، تيسهل بزاف ديال الحوايج. وغادي ندوز نقطع القب. شفتوا هاهي ها هو القب. كنحيدو له غير ديك التقبقيمه اللي كتكون هنا، ديك التثليته اللي كتكون هنا كنحرفوها وصافي. وغادي نخدمو دابا على بركه الله. ولكن قبل غادي نوريكم كيفاش نخدمو هاد الرشمه هادي. ها هي شفتوا كيفاش نخدموها. على راسنا ما نحتاجو فيها لا طرازه لا معلم لا حتى شي حاجه. هاد الطرزه هادي يكفي اننا نشريو لها الماتيريال ديالها ونحطوها ونخدمو. هاد الماتيريال انا غادي نوريه لكم دابا ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش الطريقه ديال الخدمه نتاع هادشي. اشنو غادي نحتاجو؟ كنحتاجو هاد الرشمه هادي. ها هي كيف ما كتشوفوها، كاين بزاف نتاع الرشامين. انت ملي كتمشي تقضاي السلعه كتختاري الرشمه اللي كتناسب الذوق ديالك. انا اختاريت هادي حيت انا استغلاليه شويه. المهم هي راه فيها لي مارك، فيها الصغيره وفيها الكبار. هادي انا اختاريتها كبيره، واللي زاد عجبني فيها انها فيها 3 ديال الرشمات. هاد الرشمه الاولى يمكن لك تخدمي مثلا جوج هنا، وحده تحت وحده، يمكن لك تخدميها هكا، يعني انت كتنوعي في الطريقه ديال العمل ديالتك. وبالنسبه لهذه يمكن لك تستعمليها في القب اولا تستعمليها في الكميمات. الا بغيتي الكم يجيك فيه زوقه غير صغيره، بغيتي تجيك عاوتاني زواقه شويه كبيره، يمكن لك تستعملي هذه. هانتوما هذه ها هي كتجي هكا نيت ناعسه بحال بهاد الطريقه هذه، كتجي دايره على الكم. بغيتي عاوتاني هاد الديكور هذا راه ممكن يتستعمل هنا، كتحطيه بحال هكا وكتراسيه هنا، وكتولي تحطيه بحال هكا وكتراسيه لهاد الجهه، ما كنقلبوش بحال هكا. هكا هانتوما كنحط هكا ياك، كنطراسي وكنعاود نمشي بحال هكا. ولكن راه ضروري حتى غادي تمسح وتغسل من الصباغه اللي كتكون فيها. واخا غادي نبداو على بركه الله في وضع الرشمه. هانتوما كما كتشوفوا انا هنا عندي الرشمه شويه مايله، غادي نحاول انني نوقفها. انا الصراحه عجبتني بحال هكا، درت وحيده في هذا الكتف وحيده في هذا الكتف وحيده هنا جيت الصدر. ومنين شافوها عندي الاخوات اولا الكليانات كما تنقول لهم انا، عجباتهم بهذيك الطريقه.
واخا اقترحت عليهم شكيلات اخرين هما عجبتهم كيف ما لابساها مريم. واخا هانتوما كنحط هنا ياك، كنجيب الصباغه. الشيته راه تهرسات ليا، راه درت لها البونجه، وصراحه البونجه كتخدم زوينه. المهم نتوما ديك الساعات كتشريو اللي يعجبكم. ها الصباغه، بغيتو تشريو بانسو، بغيتو تشريو هاد كاينه واحد الشكل عاوتاني نتاع بانسو على شكل بونجا، وكاينه الرشاشه. فمن الاحسن بالنسبه لينا حنايا في الثوب نتفاداو ديك الرشاشه باش ما تديعش لينا اولا شي حاجه. هذا هانتوما تشوفوا الطريقه دابا، وكنبداو بهاد الطريقه. هانتوما ساهل، راه كتشد شويه اليد وكتبغي الخاطر، لكن على قبل الجلابه المغربيه ضروري من الخاطر والتنويع. بنادم يدير شي حاجه عاوتاني اللي تكون جديده، وراسك في دارك سيري ديها الخياط اولا نيت. انا دابا وريتكم، انا ما بغيتوش تفصلوا، فصل راسي ونخيط. لا عندكم الماكينه، راه حتى الماكن راه اش غادي نقول لكم، راه في المتناول، غير اللي ما بغاش يتعلم. بالنسبه للناس اللي في الدار يعني اللي ما عندهمش، اللي ما بالاستطاعات ديالهم انهم يجيبوا ماكينه كبيره، راه كاين ماكن رخاص. ما كنصحش من طبيعه الحال ديال الرجل لحقاش المهم فيها التعب. من الاحسن ديال تدو. كاين الماكل اللي كيديروا غير 14 15 16 وزوينين في الخدمه، وكيديروا لك تشكيلات يعني مناسبين للخدمه ديال الدار الخياطه. ولكن الا كنتو باغيين الخدمه ديال الطرسال كابلي السفيفه، هذوك راه خصكم ماكن كبار. بالنسبه بحال هادشي هذا ماكينه صغيره راه تقضي الغرض. هانتوما كما كتشوفوا معايا. بالمناسبه هاد الصباغه راه فيها واحد البريو، كتعطي بريو زوينه صراحه، انا عجباتني. كنتمنى حتى نتوما تعجبكم وتجربوا هاد الطريقه هذه. ما قلتش لكم بشحال دايره الصباغه دايره 25 درهم، وهاد الرشمه هذه فيها لي موديل دايره 45 درهم. وكاينه الصغيره على ما اتذكر كان قال لي المهم ما عقلتش بالضبط، ولكن واقيلا قال لي 30 درهم. يعني هذا هو الثمن اللي بقى لي في راسي، الله اعلم. المهم الا شاف الفيديو راه دابا يعطيكم التصحيح في الكومونتير ان شاء الله. صافي وكنستمروا على هاد الحال بحال هكا. واحد المساله اللي ضروري قبل ما نسالي هاد الفيديو هذا ان شاء الله بغيت نقولها لكم. ضروري خاصكم منين تكونوا ناويين تخدموها ديك البلاصه اللي غادي تخدموا فيها هادشي هذا، تعطيوهاش بارتسال، تخليوها حتى وكانت نشف على خاطرها. هي ما كتاخذش وقت كتير، ولكن من الاحسن نخليو حتى تنشف في مره. عادي يمكن لينا نمشيو نهزوها ونخيطوها. كنفضل اننا نطراسيو يعني الرشمه هذا الرشيمات هادو عاد نمشيو نخيطو. علاش؟ باش هنا من بعد ما كناخذ انا هاد الرشمه خاصني نحط ختها هنا. ملي كتكون مخيطه كتعطيني شويه ديال الديكالاج في القياسات. بهاد الطريقه هذه غادي تكوني مرتاحه، كتشدي القياس من هنا لهنا وكتحطي من هنا لهنا، وكتحطي عاوتاني كتعرفي مباشره فين غادي تحطي الزواقه ديالك باش ما تجيكش مفاوته على بعضياتها. دابا انا وريتكم غير الطريقه، وبالنسبه للناس
يعني اللي تيكون كيفهم في هادشي نتاع الالوان وهاد سميتو هذا راه تبارك الله راه فيها ما يدار. بالنسبه للابداع اللي بغى يبدع فيها راه تبارك الله ممكن مثلا تشدي هادشي هذا وتراسيه بالصباغه وديري مثلا شي هذا العقيق اولا شي حجر اللي غادي يكون رقيق وغادي تتراسى وغادي تجي المنظر ديالها واعر بزاف. وهكذا كاين اللي غادي يخدم بالوان كثيره اللي كيعرف يناسق ما بين الالوان يدخل لوينات عاوتاني غادي تجي رائعه جدا. ومازال فاش كتكرم عاد الصراحه كتعطي واحد المنظر زوين وكتعطي داك البريون ديالها تيبقى يبان. وهاد الصباغه راه خاصه ديال الثوب يعني فاش تمشي تاخدي الصباغه خصك تسولي على ديال الثوب. بطبيعه الحال هادشي اللي عندي من عند هما اللي تيبيعوا داكشي ديال العقيق والسفايف وداكشي هو اللي غتلقايها عندهم. المهم انا باش ما غاديش نطول عليكم بزاف في هذا الفيديو اكثر كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بطبيعه الحال معايا. راه دائما تنحاول انني نبسط ونشرح مزيان. المهم هانتوما دز ها هي واجده دابا شفتوا. وهذه منين كنساليو بها راه حتى كنمسحها مزيان من هذا الفاس هذا وهذا الفاس عاد كنولي نحطها هنا وهنا عاد كنخدم. ومنين كنسالي بها كنديرها في شويه ديال الماء وكنخليها حتى كتحيد من الصباغه مزيان وتندوز عليها حتى هي تصلات. واخا غادي نكتفي بهذا القدر معاكم ان شاء الله. غادي نوريها لكم. ها هي عندي وحده اخرى واجده هانتوما شفتوا وحده في هذا الكتاف وحده ها هي في هذا الفاس القدام. راه ما بغيتش نحرك هذه لحقاش كنخاف لا تمشي تقاس ليا ولا شي حاجه. هانتوما راه كنظن انها باينه. وحده في هذا الكتاف وحده في هذا الكتاف. خوتي خواتاتي هذه هي الحصه تاعت اليوم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا فيها وعرفتوا شنو هو الجديد اللي داخل دابا وغيكون دارج ان شاء الله في السوق. تهلاو ليا براسكم بزاف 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 وباي باي عليكم.